السلام عليكم حبيباتي، واش راكم؟ شحوالكم؟ صحتكم؟ تكونوا كامل بخير كامل هانيين وانتم تشوفوا في الفيديو تاعي هذا. اليوم طليت عليكم بهذا روتين تحفيزي، روتين متنوع، فيه طاقة، فيه نشاط، يعني روتين كيما تحبوه انتم. فقط تبعوا معايا لا فيديو للاخر هكا، ما تزابيو حتى حاجة باش تشوفوا يعني كيف فوت النهار تاعي وكيفاش كان يعني في الروتين تاعي. قبل ما نبداو لا فيديو تاعنا كي العاده حبيباتي نقولكم ما تبخلوش عليا بالجام تاعكم وبالتعليقات الايجابيه تاعكم. اي وحده راهي جديده وتصادفت في قناتي نقولك حبيبتي مرحبا بك القناه قناتك. فقط ما تنسايش انك تشتركي في القناه وتفعلي الجرس هكا باه يوصلك الجديد، وفي نفس الوقت ما تنسايش انك تخلينا الجام تاعك ورايك في التعليقات. تاني حبيباتي ولا متتبعاتي الاوفياء اخواتاتي اللي راهم ديما حاضرين في الفيديوهات تاعي وديما يخليو لي تعليقاتهم الايجابيه، نقولكم تاني ما تنساوش انكم تخليو لي الجام تاعكم رايكم هكا في التعليقات باه نعرف اسكو يعني روتين يعجبكم ما عجبكمش. هكا تاني بتزيدو تحفزوني اكثر ونزيد يعني نقدم فيديوهات اكثر. اول حاجه كما شفتوا معايا حبيباتي بديت الروتين تاعي على الصباح نوضت، تقهويت انا وماما هكا، هي شربت الحليب تاعها وانا شربت قهوه. انايا من لوجوغ اللي ما نشتيش نشرب الحليب، نشتي نشرب برك قهوه باه نفطر. بعد ما شربنا قهوه كما شفتوا معايا نضنا. اول حاجه انايا حبيت نديرها لهنايا، كنت طفيت الفريغو وخليته هكا يعني داب، طفيته في الليل باه قلت كي نوض الصباح ان شاء الله نغسلو. اول حاجه بديت بها هي الفريغو. نحيت اول حاجه كما شفتوا معايا هكا قاعده نحيه في الحوايج تاعو، نحيت له ثاني الحوايج اللي راهم فيه باه نغسلو ان شاء الله. شويه غفلنا عليه كما على بالكم كنا قاعدين نخدمو في الدار. يعني للدرك مازلنا قاعدين نخدمو، درك رانا قاعدين نصبغو ان شاء الله. يعني راح ندير لكم فيديوهات قادمه ان شاء الله، يعني كي نخلصوا الصبغه وكلش راح نشوفوا الشكل النهائي تاع الدار تاعنا كيفاش. قلت لكم يعني غفلنا هكا عليه شويه، كنا مع الخدمه كنا قاعدين نخدمو في لا دال دو سول وكلش على بالكم الغبره وزيدانا خدامه ماما خدامه هكا شويه غفلنا عليه. اليوم جيت لهنايا قلت خلينا نغسلو، لانه شاك فوا نقول اليوم نغسلو اليوم نغسلو اليوم نمسحو اليوم نغسلو، ما كتبش ربي حتى يعني اليوم كي عزمت عليه هكا. آه، غسلته. اول حاجه بديت بها لهنايا انا بالكونجيلاتور كما شفتوا معايا شويه كان مسخ، ما كانش فيه لاكلاص بزاف حنايا يعني هاد الثلاجه تاعنا ولا الفريكو تاعنا من لو جوغ اللي ما يديرش يعني هذاك لاكلاص بزاف. الحمد لله. يعني لاكلاص يديروا جوج يعني يديروا كيما نقولوا حنايا بالمقدار الصحيح تاعو. اول حاجه هكا جبت هذاك يعني الكوبات اللي شفتوا معايا، حبيت هكا نحي نقراطي شويه هذاك لاكلاص، ومن بعد كي لقيتو هكا يابس حكمت رحت جبت شويه ما سخون لحتو هكا عليه باه قلت شويه يدوبلي ويتنحى لي بسرعه. ومن بعد حبيباتي كي نحيتو كيما شفتوا معايا مسحتو هكا، نحيت هذاك الماء الزايد مسحتو بالخيشه، ومن بعد جبت هذا البرودوي اللي خاص بالثلاجه استيس منظف صحي تاع الثلاجات، كنت شاركته معكم في فيديو سابق. درت غسلت به الفريغو لانه سبيسيال تاع الثلاجه، قلت لكم منظف صحي ماهوش يعني خطير ولا سورتو لا كان غاسل لكم الماكله ولا ما يدير لكم حتى حاجه، لانه سبيسيال للثلاجه. في نفس الوقت يعني حتى كي تمسحي به ولا تغسلي به ويديك يعني ما لابسه بهم حتى حاجه مش راح يحرقك في يديك ولا ياكلك يديك كما يعني المنظفات الاخرين. لهنا حكمت كما شفتوا معايا حبيباتي فشفشت هكا كما شفتوا معايا من الفوقه بلاصه الكونجيلاتور تاني فشفشت يعني في البلايص كامل هكا في الاسطح كامل، وبديت نحك بالخزم كما شفتوا معايا هكا حكه مليحه مليحه كما شفتوا معايا. ومن بعد راح نجيب الطرشونه ونبدا نمسح. البروجوي هذا حبيباتي ترشي على البلاصه اللي حابتها انتيا، تخليه واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق، ومن بعدها تعقبي بالطرف ولا تعقبي بابي هكا وهي تنحات لك. ماشي شرط انك تحكي بالخزم، بصح انا ياك حبيت اني نزيد نحك بالخزم، قلت هكا يعني باي حاجه تكون مطاشيت لي الفريكو تاعي ولا يابست لي هكا تتنحى لي بكل سهوله. انا يا بعد ما شفتوا معايا كيف حكيتو يعني الفريكو تاعي من داخل هكا، من بعد جبت باسينه فيها الماء، ومن بعد حكمت الطرشونه هذه وبديت هكا نمسح في الفريكو تاعي. شوفوا حبيباتي يعني هذا المنظف ما شاء الله ينحي عليك غلبه،
ما تتعبي ما حتى حاجه. قلت لكم ماشي شرط انكم ديروا كيما انايا تحكوا بالخزم. جيت تفشفشي هكا على الفريغو تاعك، خليه واحد 2 دقائق 3 دقائق، ومن بعد جيبي طرشونه ولا جيبي طرف هكا بابي ولا، وعقبي على الفريغو تاعك راح تلقاه يخرج يشعل. يعني الطاشة اي طاشة راهي فيه راح ينحيها لك بكل سهوله، ما تتعبي معاه ما حتى حاجه. انا لهنايا شوفوا معايا بعد ما مسحته من الفوق جبت تاني هنايا الماء، حطيت تاني شللته هكا من تحت، شللته تشليله مليحه، ومتى جبت ما فيه قطره جافيل وعقبت عليه هكا كامل كامل الفريكو تاعي. شوفوا كي نقول لكم خرج ما شاء الله، خرج يبرق يبرق، زيد هو بيض يعني. ما نحكي لكمش كيفاه. الفريكو تاعنا هذا حبيباتي على بالكم قد عندنا، قد عنده هو عندنا راهو في 21 سنه. تأمنوا ولا ما تأمنوش حبيباتي، في 21 سنة هو عنا. شافوا كي لقى الاستحفاظ ولقى النظافة وكلش راهو قاعد كيما راهو. احنا يعني حابين نبدلو لانه شوية صغير. عاد شوية ما يهزلناش الحوايج كيما الكونجيلاتور تاعو صغيريتو، سورتو هكا كي في العيد الكبير ولا كي تحطي اللحم ولا يجي جد جد. دونك تزيدي تحبي تحطي حاجه خلاف ولا ما تقدريش عليها. قلت لكم حابين ان شاء الله لا كتب ربي يعني في الايام القادمه لا كتب ربي ان شاء الله نشري واحد جديد هكا يكون شويه قريب كبير عفوا، على الاقل هكا يعني لبينا الاحتياج تاعنا. مي هذا تاني يعني ما مخسر معنا في حتى حاجه الحمد لله. يعني يقول لك الجديد حبوه والقديم ما تفرط فيه. مام هذا يعني الحمد لله راهو قاعد يدير في الواجب واكثر. لهنا هاي لكم يعني بعد ما خلصت الثلاجه تاعي كامل مسحتها كامل جريتها كامل كيما شفتوا معايا بالبرودوي هذاك، خليتها حليتها هكا خليتها تنشف شويه، من بعد نردوا لها الحوايج تاعها. في نفس الوقت لهنا مريت معاكم راح تشوفوا معايا الغداء. كانت ماما ديجا نصبتو، لهنا حطت طرف اللحم، حطت بصله ثوم، حطت شويه من التوابل، دارت شويه ملح ودارت شويه فلفل اسود، ودارت الزيت وحطيتهم يتقلاو لانه راح نديرو نعمه ولا بربوشه، راح نديروها مرقه بيضاء. وحطيتهم كيما شفتوا معايا لهنا تقلاو. بعد ما تقلاو مرقتهم هكا بالماء وخلاتها قاعده طيب يعني طيب اللحم تاعنا. في نفس الوقت حطيت الخضره تاعنا كيما شفتوا معايا من الفوق، حطيتها خلاتها حبيباتي يعني تتفور. قالت حتى يعني يدخل الطياب اللحم بنحط الخضره تاعي. ومن بعد جيت لهنا حبيباتي كيما شفتوا معايا قاعده نغسل في الحوايج تاع الفريغو تاعنا. هاي لهنايا كنت نحيتهم حطيتهم اكوطي، غسلته الساعه هو الاول، ومن بعد جيت لهنايا الحوايج تاعو حكمت حطيت الماء، حطيت شويه ازيت شويه جافيل، وبديت لهنا نحك فيه. ما كانوش مسخين بزاف وما كانوش يعني مسخين حاجه، جريتهم هكا كما شفتوا معايا حبيباتي جره خفيفه، ومن بعد شللتهم وراح نحطهم في الطاقه نخليهم يقطروا. اللي مازالت متواصله معايا حبيبتي لهنايا نقول لك ما تنسيش انك تدعميني بالجام تاعك والتعليقات هكا يعني بنا نعرف رايك في الروتينات تاعي، اسكو يعجبوكم ما يعجبوكمش. كل وحده تخلي لي رايها في التعليقات واش عجبها. اسكو الروتينات تاعي راهم روتينات تحفيزيه، روتينات يمدولك نشاط يمدولك طاقه ولا لا لا. تاني اللي راهي جديده نقول لك مرحبا بك، قناتك حبيبتي، العائله عائلتك. فقط ما تنسيش انك تشتركي في القناه وتفعلي الجرس هكا باه يوصلك الجديد تاعي. البا حبيباتي لهنا شافوا معايا كنت قلت لكم قاعده نجر لهنايا في الحوايج تاعي تاع الفريكو. هاكم جريتهم هكا لاني قاعده نسرع في الفيديو تاعي باه الفيديو ما يجيكمش طويل بزاف، وفي نفس الوقت ما تملوش منه. وثاني يعني من كل حاجه ديت لكم شويه شويه هكا باه تشوفوا يعني روتيني كيفاش فوتو. لهنا هذا الروتين كان نهار تاع الجمعه، لانه على بالكم انايا خدامه ما عنديش يعني ساير الايام خدامه ما نخرجش بكري. كي نخرج ما نوصلش للدار بكري، نوصل جوي 6 ساعات 6 وربع وعلى بالكم مع الخدمه وزيدي توصلي غلبانه ونزيد يعني نمشي. ما يكونش يعني نخدم هذا الروتين بزاف هكا في سير الايام. الجمعه كي نقعد فيها على بالكم اي حاجه عندي نخدمها بالجمعه، ما نكذبش عليكم. مش كيما وحده تكون قاعده في الدار، مش كيما وحده تكون خدامه. اللي تكون قاعده في الدار سما الشغل تاعها ولا الخدمه تاعها تاع الدار تقسمها، ماشي كل يوم تخدم، ماشي في نهار تخدم كلش. كل يوم تخدم حاجه حاجه حاجه، وهي يعني حافظت على دارها، حافظت على نظافه الدار تاعها، على تاني على
الترتيب تاع الدار تاعها وكلش. وماشي كيما تكون وحده خدامه كيما على بالكم تكون تخدم الصباح برا تزيد تجي العشيه، هذاك هو ما توصلش بكري، توصل لروطار تكون غلبانه، هذاك هو ما تجي تروبوزي كلش. ديجا الوقت يكون راح، لانه الوقت دركا النهار بدا كيما نقول حنا بدا يقصر، عاد ليه طيح الظلمه. هذاك هو انا يعني كي نجي جوست حبيباتي، نجي نقعد شويه نصل عليا نربوزي شويه. لكان عندنا عشاء نديرو العشاء، ساعات نديرو ماما ساعات نديرو انايا. هذاك هو نجي جوست يعني مع نزيد نغسلو الماعن في الليل، نعقبو هكا يعني نشافة على الكوزينه. هذيك هي 3 دقيقه وصلت 9:30 10 نحكمو بلايصنا. عليها يعني هكا الشغل هذا ولا الخدمه هذه الثقيله ما نديرهاش ساير الايام، نخلي بالجمعه هكا حبيباتي يعني، ونخدم الحاجه اللي حابتها انا. بالطبع ما نجيبش كلش من ورا بعضها، ديما حبيباتي نقسم. مثلا الجمعه هذه نقول غسلت الفريغو، نمسح الغبرة، كش ما عندنا قش هكا تاني نغسلو ونمسحو الدنيا. الجمعة الجاية هكا كيما درت انا الجمعة اللي فاتت، حكمت الكويزينيير غسلتها كامل، راني شاركت معكم لا فيديو وهكا وسيقتيتو. وقلت الجمعة هذه الفريقو هكا نخدم بشوية، كل مرة نحي عليا حاجة حتى تنضاف عليا الدنيا كامل، ما نجيبهاش في بعضها لانه نهار كامل مش راح يكفيني. في نفس الوقت لازمني انا ربوزي وكلش. الا هنايا كيما شفتوا معايا بعد ما خلصت الحوايج تاع الفريكو حتى يقطروا مني، جيت لهنايا لهاد للدوش. حكمت انايا مسحت كيما شفتوا معايا هكا المرايا، حكمت جبت البرودوي تاعها مسحتها، ومن بعد غسلت هاد لافابو، غسلت الدوش منها ما كنتش صورته. ومن بعد حبيبتي مسحته كيما شفتوا معايا بالخيشه. وزيد جيت لهنا حاشاكم للطواليت تاني، جريتها جراء مليحه، جريتها من برا مليح، ومن بعد تاني زيد جريتها من الفوق تاني بيان مليح هكا باه تنحى لها كشريحه والله كيما على بالكم. لان الطواليت حاشاكم واعزكم الله تحتاج انه تكون نظيفه. ولا كان عادة الطواليت نظيفة اعرفوا بلي الدار راهي نظيفة. كاين زوج حوايج يعني في الدار يردوا كيما نقولوا على الدار، عندك حاشاكم الطواليت وعندكم الكوزينه. لكن عاد الطواليت تاعكم نظيفه نعرفوا باللي الدار هذيك راهي نظيفه. وثاني الكوزينه، هادو زوج حوايج يعني هما اللي يبينوا الدار ويبينوا ثاني مالين الدار. لكن عادو حاشاكم لكن عادو نضاف ولا عادو مسخين، هادو زوج حوايج، عندكم حاشاكم الطواليت وعندكم الكوزينه. لكن دخلتوا لهاد الزوج بلايص ولقيتوهم نضاف عرفوا باللي مالين الدار راه منضاف. انا هكا تقول لي ماما، تقول لي عندك الطواليت وعندك الكوزينه. با لهنا شافوا معايا حبيباتي، لهنايا بعد ما خلصت هذيك الطواليت غسلتها جيت لهنايا قاعده نسيق. راني تاني نعدكم غير شويه شويه، يعني من كل حاجه نعدكم شويه شويه. اكيد سرعت لكم في لا فيديو هكا يعني بعد تشوفوا كلش، وفي نفس الوقت يعني ما نطولش عليكم بزاف. لهنايا راني قاعده نجبد في الماء هذاك من الاخر من الدوش تاعنا، لانه الدوش محنا مش دايرين فيه مسكوكه ولا، حنا عندنا طول مسكوكه في الشيشوار، يعني الماء كامل نخرجوه للشيشوار ونسلتوه لتما، يعني يهبط في المسكوكه لتما، ما عندناش في الطواليت ولا في الدوش ماناش مدايرين. الا هنا بعد ما يعني جبت الماء كامل حطيت شويه صانيبون في الماء، ومن بعد جبت بالنشافه هكا قاعده نشف في الدنيا وخليتها تنشف. هنا بعد ما خلصنا الخدمه تاعنا كامل تاع الدار، كان ديجا الغداء اوجن، كانت لهنايا تقدروا تقولوا راهي 1:30 شويه رانا روطار. حطينا تغدينا لهنايا، هاوليكم الغداء تاعنا الشي اللي كتب ربي، غداء متواضع. درنا نعمه بيضاء بالخضره كيما شفتوا معايا واللحم. تاني عندنا شويه حطينا شويه ديسر واللي هو العنب. تاني كانت عندنا قرعاجي حطيناها، وهذه هي تغدينا خلصنا ربوزينا قيلت شويه. ومن بعد نط كي نط حبيباتي قلت خلي ندير لهنايا حاجه حلوه بنشربوا بها القهوه، نشربوا بها تاني نفطروا بها الصباح. كنت لهنايا راح ندير لكم واحد الغريبيه يا البنات تشوفوها تجيك ما شاء الله وتجيك مدوب في الفم. في نفس الوقت مش حتخدميها خلاص بيدك، يعني حتخدميها بالباتر تاعك. واش عندنا فيها؟ عندي كميه تاع كاوكاو لهنا بالقشور، انا درت كميه 250 غرام كاوكاو بالقشور، زدت ضفت عليها لهنايا 125 غرام سكر،
السكر يكون بودره، ما يكونش سكر حرش، بودره يعني سكر غلاس. حكمت خلطتهم مع بعضهم، حطيتهم في الميكسر وميكسيتهم حبيبتي بالله، رحيتهم حتى نتحصلت على يعني رحيت الكاوكاو هذاك، رحيته كان ناعم، يعني خليت غير ناعم هكا، يعني ما يكونش حرش بزاف، يكون مايل للرطب، يعني ترحيوه مليح. بعد ما ترحي الكاوكاو تاعك هذاك مع السكر غلاس، من بعد تحطيه في الريسيبيون لهنا، ومن بعد تجيبي الزيت تاعك اللي هو 150 غرام تاني حبيبتي، والله 150 مليلتر زيت، تحطي على الكاوكاو تاعك هذاك، ومن بعد تحكمي بالباتور هكا تخلطيه مليح. بعد ما تخلطيه وتشوفيه يعني تخلط في الكاوكاو تاعك هذاك، تروحي ديري رشه تاع ملح، بلا ما نساو الملح، لانه الملح هو اللي يمدلنا الطعمه المليحه للكاطو تاعنا ويجينا بنين وما يجيناش صامت. تحطي هذيك الرشه تاع الملح، ومن بعد تجيبي ديري 250 غرام فرينه معاها نص باكي خميره، تخلطيهم مع بعضهم وتبداي تصبي فيهم على هذاك الخليط تاعنايا، ومن بعد تبقاي تحركي بشويه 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 بالباطور حتى تشوفوا معايا لهاد النتيجه، يعني تتلم لنا شويه العجينه تاعنا، ماشي تتلم خلاص، تبقى مرمله. هاي ليكم. من بعد نحيو كلش، نجيبو البلاطو تاعنا اللي كنا ديجا فرشناه بابي كويسون، نحطوه على جنب. نجيبو البول تاعنا هذاك اللي تاع اللي فيه الخليط الغريبيه، نجيبو الميزان ونبداو نوزنو في الحبات تاعنا، نديرو كل كوريه فيها 20 غرام، من 20 حتى ل 25، كل وحده كيفاش تحب. انا حبيت نديرهم 20 غرام باه يجيو كيما نقولوا حنايا الكوريات تاعنا ظريفين، مع نزيدو نحطوهم في الفور يطيبو يتنفخوا لانه فيهم الخميره، يجيو سوا سوا. لهنايا شافوا معايا، حكمت قلت لكم كل كورية نوزنها 20 غرام، ومن بعدها هكا نكورها، نديرها كورية، نرشقها بحبة تاع كاوكاو من الفوقة، ونحطها في الصينية، ما بين كل حبة وحبة نخليو لي سباس باه من بعدها كي تتنفخ ماهيش راح تلصق في بعضها. نكملوا كامل الكمية بهذه الطريقة، ومن بعدها ندخلوها في الفور على درجة حرارة 160 درجة، نخليوها طيب من مدة 20 حتى 25 دقيقة، ومن بعد نخرجوها حبيبتي. كي نخرجوها راحين ندردرو عليها شويه سكر غلاس ونقدموها، راحين تشوفوا معايا الشكل النهائي في الاخر. من بعد جيت لهنا ندير العشاء تاعي، حكمت واش درت ثاني حبيباتي، قلت خلي ندير كانيلوني للعشاء، لانه شريته عندي مده وهي عندي، كل يوم نقول اليوم، كل يوم نقول اليوم، ما كتبش ربي اليوم عزمت عليها قلت خلي نديرها. واش حكمت حبيباتي الحشو تاعي واش راح ندير، حكمت كيما شفتوا معايا في مقله حطيت الزيت خليته سخون، بعد ما سخن حطيت عليه هكا البصله اللي قصيتها بهذه الطريقه، ومن بعد زدت عليه فلفل اللي حكمت انايا زوج كرابط فلفل حلو قصيتهم مكعبات صغار، زدت عليها زوج حبات سناريه اللي كنت ربيتهم مع حبه جريوات تاني كنت ربيتها، حطيتهم كامل في المقله هذيك، خلطتهم مع بعضها، خليتهم على نار دليله حتى يدبالوا مليح. بعد ما يدبالوا مليح حبيباتي حنضيف عليهم كميه تاع اللحم المفروم، ونزيد عليهم التوابل ونخليهم يطيبوا، ومن بعد كي يبردوا فغسي بهم المقرونه تاعي. من جهه خلاف لهنايا جيت راح نخدم البيشاميل تاعنا. واش حكمت درت انايا شافوا صوص بيشاميل ما نديرهاش بالميزان، يعني ندير عيني هي ميزاني. حكمت كميه تاع الزبده حطيتها خليتها دابت، بعد ما دابت حطيت كميه، درت كميه نتاع فرينه خلطتها مليح، وخليت الفرينه هذيك تتحمص مليح في الزبده، في نفس الوقت راني قاعده نحرك، خليتها تتحمص مليح. بعد ما تتحمص في الاخير راح تمد لنا قو مليح البيشاميل تاعنا. كي تحمصت مليح ضفت عليها كميه نتاع الحليب تاعنا كيما شفتوا معايا، وبقيت نحرك هكا ما غفلتش عليها، بقيت نحرك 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 باه الفرينه تاعي ماش حتهبط لي في الكاع تاع الطاوه وما ديرليش كوايرات. حتى خليتها عقدت، بعد ما عقدت نحيتها من فوق النار، حطيت عليها شويه ملح، وزدت ضفت عليها كميه من تاع الجبن، وحركت مليح هذاك الفرماج في البيشاميل هكا باه يذوب لنا، وخليتها على جنب. جيت لهنا حبيباتي جبت المول تاعي كيما شفتوا معايا، فرشته هكا بشويه صوص بيشاميل، ومن بعد جبت المقارونه تاعي هذيك يا البنات. شافوا واحد المقارونه طحت فيها ما تامنوش عقلكم راكم قاعدين تشوفوا، يعني هي كانت كانيلاني يعني كانت تويوات. كي غليتها حبيباتي حطيتها في الماء غليتها شويه، شوفوا لا فورم تاعها بكل فسدت لانه طحت في كميه في نوعيه مش مليحه. انا شريت محبوبه، مي صدقوني يا البنات شوفوا واحد الكاليتي ما نقول لكمش، لا فورم تاعها بكل فسدت، حتى وليت حبيبتي نحل فيها هكا ودرتها كي شغل لازانيا. شوفوا معايا هاي لك نورمالمون هي تويوات تقعد تويوات الساعه دارت لي
كاينه اللي تقطعت لي، كاينه اللي لصقت هكا ما فهمتهاش. خلاص حكمت كيما شفتوا معايا، حليتها فرجتها قاعده الاولى، فرجتها كيما شفتوا معايا كامل، ومن بعد جبت الحشو هذاك حطيته اللي كنت خدمته معاكم، درت شويه بشاميل هكا، درت شويه فرماج مبشور، ومن بعد زدت حكمت قفلتها من الفوقه كيما شفتوا معايا هكا، قفلتها كامل. ومن بعد جبت هذيك الكميه تاع البيشاميل تاعنا اللي كانت قعدت لي، زدت صبيتها كامل من الفوق هكا مليح، غطيت كامل الجوانب هكا. ومن بعد جبت هذا الفرماج المبشور شيدر اللي كنت انايا رابيته، حطيته تاني من الفوق هكا، ودركا نحكم ندخلها في الفرن نخليها طيب، بعد ما طيب وتقرات لينا من الفوق نخرجها. هاي ليكم حبيباتي كيفاش جاتني الكغاتان تاعي، شافوا كيفاش جاني الوجه الفوقاني، تحمرت لي ما شاء الله، داب لي هذاك الفرماج، طابت لي اللازانيا تاعي ولا الكانيلوني تاعي، دوكا ما قعدتش كانيلوني، نورمالمون نقول عليها لازانيا. راح نقص معاكم مورسو راح تشوفوها كيفاش جات، شوفوا جات بنينه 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 ما شاء الله، يعني الحشو تاع حاجه عسل ما شاء الله عليها. الا هنا الحشو انتم اختياري، كل وحده كيفاش تحب تحشي اللازانيا تاعها، وكل وحده المكونات اللي عندها، قادره حتى يعني تحطي لها شويه جلبانه، ديري فيها شويه مايس، انتي كيما حبيتي كي حبيتي يعني تحشي المقارونه تاعك. لهنا شوفوا حبيباتي قصيتها معاكم، هاي لكم الان راح ندوق منها. شوفوا قلت لكم جات بنينه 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 بنينه، ما تصدقوش يعني كون جيتوا معايا راح تذوقوها وتمدوا لي رايكم فيها. شافوا لهنايا هاي لكم تاني. انا من الوجوغ اللي كي نحب ندير لازانيا ولا ندير مقارونه، ولا نحب تكون هذيك الطبقه المليحه تاع البيشاميل تكون كاينه، وبالفعل كيما حبيتها كيما خرجت لي. ولا هنا هاب لكم الشكل النهائي تاع الغريبيه، تاع غريبيه الكاوكاو تاعنا اللي درناها. هذه غريبيه الكاوكاو مش غريبيه الورقه، هذه غريبيه الكاوكاو. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، وجات مشقه وكلش وتدوب في الفم، يعني لك باه تعرفوا الغريبيه تاعكم كيفاش تكون ناجحه ولا لا من التشقاق تاعها. الا كان جاتكم الغريبيه تاعكم مشقه، اعرفوا بلي الغريبيه تاعكم راهي ناجحه 100%، وزيد اون بليس سهله وما فيهاش مكونات بزاف. نتمنى ان شاء الله يعني تكونوا تجربوها وتعجبكم، وتكونوا استفدتوا من روتيني تاع نهار اليوم. ما بقى لي غير نقول لكم ادوا لي رايكم في التعليقات، ما تنساوش الجام هكا يعني بالفيديو تاعي يطلع لو ماكس. نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، ومع السلامه.